التليفون اللي عمال يرن ده خوتونا يا ماما. طب مش عارفه اجي ثواني بس بقلب البطاطا. يا عم شوف بقى. يلا يا يوسف تعالى بسرعه البطاطا طلعت سخنه. حاضر جاي اهو. ايوه ماشي شكرا. ايه يا اخواتي البتاع ده وماله تقيل قوي كده ليه؟ بنت يا كوتا انتوا طلبتوا حاجه من بره تاني؟ هاتي حبيبتي، ده وصلنا انا، ده ليا انا. طب لو حضرتك محتاجه حاجه طنط ما قلتيش ليه ابعت يوسف يجيبها لك لحد عندك؟ تعيشي بس حطهولي هناك كده، حطهولي هناك كده عشان مش عارفه اشيله، انا ايدي مش فاضيه. حاضر. شكرا. تحضري معلش بقى يا حبيبي، مضطره اسيبك، هرجع لك تاني. رز على النار يا لهوي. نشوف بقى ايه الحاجات الجميله اللي وصلت دي. الله يا تيتا ايه ده؟ خليك عندك يا ولا ما تقربش عشان تبقوا تفتحوا الكاراتيه وانا نايمه. ايه ده يا جماعه في ايه؟ مين جه؟